يسر غرفة درب الجنان الدعوية أن تقدم لكم سلسلة دروس شرح لمعة الاعتقاد مع فضيلة الشيخ سامي الخميس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يرزقنا وإياكم علما نافعا وعملا صالحا، إنه جواد كريم. قبل أن أبدأ الدرس كنت أنوي أن أضع أسئلة وهي موجودة جاهزة، أن أضع رابط لها أو أكتب الأسئلة مباشرة. كل ما مرينا على مسألة كتبنا السؤال عنها أو ألصق السؤال عنها لأنها جاهزة، لكن بدا لي أن بعض الأحيان يكون هناك فوائد زائدة ومسائل زائدة عن الأسئلة التي وضعت أثناء الشرح، ربما تطرأ بعض الفوائد والمسائل، وبالتالي فالأفضل في نظري أنا، وجهة نظري، أن تكون الأسئلة بعد الدرس، ولتكن في اليوم التالي ليوم الدرس. أجهزها وأضع لها رابط، كل أسبوع تكون هناك مجموعة من الأسئلة على نفس الدرس الذي شرحناه، وبالتالي نكون نستوعب المسائل أو الأسئلة التي وضعت أنا وجهزتها، والمسائل التي طرأت علي أثناء الشرح. ولذلك أعدكم بإذن الله سبحانه وتعالى أن تكون هناك أسئلة كل أسبوع على الدرس المشروح، لا تكون في نفس الليلة، وإنما تكون في الليلة التي بعدها. أحد الإخوة أو إحدى الأخوات تضع الرابط هنا، أو الصورة أو الأسئلة تكتب، ثم بعد ذلك يستفيد منها الجميع. هذا الدرس هو الدرس الرابع عشر، وهو استمرار لذكر الأدلة من الكتاب والسنة التي تثبت صفات الله سبحانه وتعالى. فالمؤلف هنا يقول فيما نقله عن النبي صلى الله عليه وسلم، يقول: ومن السنة قول النبي صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا كل ليلة إلى سماء الدنيا. وقال: ومن السنة. ومن السنة لها عدة إطلاقات وعدة تعريفات، يعني الأصوليون يعرفون بتعريف، المحدثون يعرفون بتعريف، الفقهاء كذلك. فتعريف الأصوليين أنهم يقولون السنة أو المستحب أو المندوب ما أمر به الشارع على وجه الأفضلية، لا على وجه الإلزام. الذي على وجه الإلزام ما هو؟ الذي على وجه الإلزام هو الواجب، تمام. أما السنة أو المستحب فهو على وجه الأفضلية. المستحب، السنة، التطوع، النافلة، كلها بمعنى واحد، إلا أن بعض العلماء يفرق بين السنة والمستحب بتفريق. يقولون السنة ما ثبت الدليل بنص، مثل سنن الرواتب، هذه ثابتة بنص. سنة الضحى، صوم عاشوراء، هذه كلها ثابتة بالنصوص. أما المستحب يقولون فهو ما ثبت باستحسان من بعض أهل العلم، يقولون يستحب كذا، ليس هناك نص صريح في هذه المسألة، لكنهم بنوا ذلك على قواعد وأصول، فاستحبوا أن يفعل المسلم كذا وكذا، وليس هناك نص صريح في هذه المسألة بالذات، وإنما بنوا على ذلك على استحسان، قالوا هذا هو المستحب. والأصل أنه لا فرق بين السنة والمستحب، كلها بمعنى واحد. أما الفقهاء فيقولون المستحب هو ما يثاب فاعله امتثالا، لابد أن نضيف كلمة امتثالا، ولا يستحق العقاب تاركه. يعني لو فرضنا أن شخصا ترك كل السنن الرواتب المطلقة، كل التطوعات، ولكنه يحافظ على الواجبات ويترك المحرمات،
قال السعدي رحمه الله تعالى هذا من المتقين، أخذ هذا من قول النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه الرجل وسأله عن شرائع الإسلام فذكر له الواجبات، فقال هذا الرجل والله لا أزيد على هذا ولا أنقص. قال النبي صلى الله عليه وسلم أفلح إن صدق. وفي رواية أو في حديث آخر من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. فهذا دليل على إيش؟ على أن الذي يحافظ على الواجبات ويترك المحرمات هو يعتبر من المتقين، اتقى النار واتقى عذاب الله سبحانه وتعالى. ولكن لا شك كما سبق معنا أن الذي يكثر من النوافل هو أقرب إلى الله وأحب إلى الله ويعتبر من أصحاب الدرجات الأعلى ممن اقتصر على الواجبات. هذا ما يتعلق بقول الفقهاء. أما المحدثين فهم يعرفون السنة بأنها ما نقل عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف، وهذا هو المراد بقول المؤلف ومن السنة. ومن السنة قول النبي صلى الله عليه وسلم هذا الدعاء، وأصح ما قيل فيه ما قاله أبو العالية كما في البخاري قال ثناء الله على عبده في الملأ الأعلى. هذا معنى صلى الله عليه، سواء صليت على النبي صلى الله عليه وسلم وغيره من الأنبياء، فالمعنى ثناء الله سبحانه وتعالى على هذا العبد الذي تصلي عليه في الملأ الأعلى. وكما سبق معنا أنه من ناحية الشرع يجوز أن تطلق الصلاة والسلام على غير النبي، أي شخص ممكن أن تدعو له بالصلاة والسلام، بالصلاة يعني ثناء الله عليه، والسلام بالسلامة، هذا دعاء عادي. لكن اصطلح العلماء على أنها لا تقال لغير الأنبياء، وإن كان يجوز أن تطلق على غير الأنبياء لكن لا تجعل باستمرار هكذا. ممكن أن شخصا يريد أن يبين أنها جائزة فيطلقها على شخص معين زميله مثلا ويقول صلى الله عليه وسلم، فهذا في الأصل لا إشكال فيه لأنه أصلا دعاء معناه دعاء، لكن اصطلح العلماء على أنه لا يطلق إلا على الأنبياء. فهذا هو المراد. ينزل ربنا كل ليلة إلى سماء الدنيا، قال كل ليلة. العلماء يقسمون نزول الله سبحانه وتعالى إلى قسمين: نزول عام كل ليلة هذا بكل الناس، وهناك نزول خاص مثل نزول الله سبحانه وتعالى عشية عرفة، لأنه جاء في الحديث أن الله ينزل إلى سماء الدنيا عشية عرفة ويباهي بأهل الموقف أهل السماء ويقول انظروا إلى عبادي أتوني شعثا غبرا وأشهدكم أني غفرت لهم. هذا نزول خاص بأهل الموقف. أما النزول العام فهو لكل الناس كل ليلة حين يبقى ثلث الليل الآخر ينزل إلى سماء الدنيا. والسماء الدنيا هذا دليل على قربها من الأرض، وهذا دليل على تعدد السماوات لأنها 7 سماوات، والأرض كذلك 7. هو الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن، معنى هذا أن السماوات 7 والأرضين 7. والسماء الدنيا هي أقرب السماوات إلينا. هذا الحديث لا نكثر الكلام فيه لأنه سبق معنا في ما سبق عندك الكلام على قول الإمام أحمد رحمه الله تعالى، سبق معنا الكلام على هذا الحديث. طيب، هذا الحديث كما سبق من الأحاديث المتواترة، وقد شرحه شيخ الإسلام رحمه الله تعالى في مجلد كامل. النزول من الصفات الفعلية. لماذا قلنا فعلية؟ لأنه يتبع المشيئة، إذا شاء الله نزل وإذا لم يشأ لم ينزل، فحين يبقى ثلث الليل الآخر ينزل ربنا سبحانه وتعالى حسب مشيئته. إذن هذا من الصفات الفعلية. طيب، من قال من الناس من المؤولة إن النزول هنا هو نزول رحمته أو نزول أمره، كيف نرد عليه؟ هؤلاء أول هذا الحديث. لاحظوا معي يا أخوان يا أخوات، الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى يقول إذا كان التأويل له دليل صحيح فيسمى تفسيرا. لاحظوا معي، تمام،
لا يصح التأويل إلا بدليل. إذا كان التأويل له دليل فيكون هذا التأويل معناه التفسير، وإذا كان التأويل بلا دليل فإنه يسمى تحريفا. تمام؟ إذن الذين قالوا إن النزول هنا نزول رحمته ونزول أمره هؤلاء حرفوا. لماذا؟ لأنهم حملوا الحديث على غير ظاهره. لماذا حملوه إذن على غير ظاهره؟ لأنهم أضافوا الفعل إلى غير الفاعل الحقيقي. أضافوا هنا ينزل ربنا، أضاف الفعل إليه سبحانه وتعالى، فكيف نؤول أو نحرف إلى معنى آخر ونقول نزول رحمته ونزول أمره؟ الأصل أن الفعل يضاف إلى المسند إليه، والمسند إليه هنا هو الرب سبحانه وتعالى. وهذا أولا. ثانيا أننا نقول إن الرحمة لا تختص بالثلث الأخير من الليل. رحمة الله سبحانه وتعالى تنزل الظهر، تنزل العصر، تنزل بين الأذان والإقامة، تنزل بعد الصلوات، قبل الصلوات، في كل وقت تنزل. فلماذا تختص كل ليلة بهذا الرحمة؟ إذن هل معنى هذا أن غير هذا الوقت الذي هو الثلث الأخير من الليل لا تنزل رحمة الله سبحانه وتعالى؟ فأين رحمته من المستغفرين بالظهر والمستغفرين في العصر؟ هذا لا يعقل وهو يخالف الأدلة. الأمر الثالث أن إكمال الحديث ينزل ربنا حين يبقى ثلث الليل الآخر. ماذا يقول؟ يقول هل من داع فأستجيب له، هل من سائل فأعطي، هل من مستغفر فأغفر له. هل الرحمة تنطق بهذه الأشياء؟ هل الرحمة والأمر يتكلم بهذا الأمر؟ هل الرحمة تقول من يسألني، من يدعوني، من يستغفرني؟ لا يمكن أبدا. فهذا دليل على إيش؟ على أن تأويلهم باطل ولا دليل عليه، وهو يسمى تحريفا. طيب هذا التحريف تحريف معنوي أو لفظي؟ تحريف معنوي أو لفظي؟ هذا التحريف تحريف معنوي. تمام. لأن التحريف اللفظي أن يحرف اللفظ نفسه، وممكن أن يتغير المعنى بتحريف اللفظ، وممكن أن لا يتغير المعنى. مثال ما يتغير معه المعنى عندما قال المبتدعة وكلم الله موسى، بدل أن ينطق الآية بالنطق الصحيح وكلم الله، فالله هو المتكلم، قالوا وكلم الله، فحرف اللفظ فتحرف إيش؟ فتغير إيش؟ المعنى. عندما حرف اللفظ الآن لأنه تحريف جلي أو لحن جلي، وليس الأمر جهلا منهم، وإنما هو عمد حتى يتحرف المعنى تبعا لتحريف اللفظ. لكن أحيانا يتحرف المعنى أو يكون هناك تحريف أقصد في اللفظ، ممكن أن يكون جهلا ولا يتغير المعنى، فهذا يسمى تحريف لفظي لا يتغير معه المعنى. والأول تحريف لفظي يتغير معه المعنى، وقد سبق معنا مثاله. التحريف اللفظي الذي لا يتغير معه المعنى مثل أن يقول القائل أو القارئ الحمد لله، الحمد لله، بدل أن يقول الحمد لله تحرف اللفظ الآن لكن لا يتغير المعنى، وهذا في الغالب أن يكون عن جهل من القارئ، لأنه لا فائدة من تحريف أصلا. أما التحريف الثالث أو النوع الثالث فهو تحريف معنوي. فانظروا إلى هذا الحديث، ينزل ربنا كل ليلة إلى سماء الدنيا، هم ما غيروا شيء في اللفظ، وإنما قالوا المعنى كذا فحرفوا المعنى. عندما جاءوا إلى اليد، الآية التي تثبت اليد لله سبحانه وتعالى، حرفوا المعنى، نطقوا الآية بنفس اللفظ الصحيح ولكنهم حرفوا المعنى إلى القوة، وهكذا. استوى بمعنى استولى، نطقوا الاستواء كما هو في القرآن ولكنهم حرفوا المعنى، فهذا هو التحريف المعنوي. طيب، وقوله يعجب ربك من الشاب ليست له صبوة، هذا أيضا دليل من السنة على إثبات صفة
العجب أو التعجب لله سبحانه وتعالى. أيضا هذه من الصفات الفعلية التي يفعلها سبحانه وتعالى حسب مشيئته. طيب، هذا الحديث طبعا ذكر بعضهم أن هذا الحديث حسن لغيره. إيش معنى حسن لغيره؟ يعني أنه في الأصل ضعيف، لكن بسبب تعاضد الطرق وكثرة الطرق ارتقى من الضعيف إلى الحسن لغيره. وأحيانا يكون صحيح لغيره متى؟ إذا اجتمعت أحاديث حسنة يقوي بعضها بعضا حتى ترتقي إلى الصحيح لغيره. فالأقسام: صحيح لذاته، صحيح لغيره، حسن لذاته، حسن لغيره، ضعيف. 5 أقسام. لا أريد أن أتكلم عن الحديث وأنه رواه ابن لهيعة وروايات ابن لهيعة بعد احتراق طرقه ضعيفة، ومن الذي يقبل من العبادلة في روايته عن ابن لهيعة. المهم أن خلاصة هذا الحديث أنه حسن لغيره، وفيه إثبات إيش؟ صفة التعجب لله سبحانه وتعالى. وهناك أحاديث مشابهة فيها أيضا إثبات التعجب لله سبحانه وتعالى، ومنها حديث رواه البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عجب الله من قوم يدخلون الجنة في السلاسل. يدخلون الجنة في السلاسل. كيف يدخلون الجنة في السلاسل؟ كيف هذا الحديث؟ يعني ما معناه؟ معناه أنهم أسروا وهم كفار وقيدوا بالسلاسل حتى عرفوا دين الإسلام وسماحة الإسلام بالطريق الصحيح، عرفوا صحة الإسلام فدخلوا الإسلام طوعا منه فدخلوا الجنة. أصل المسألة كانت تقييد بالسلاسل، وآخرها كان فرج من الله سبحانه وتعالى في الجنان. ولذلك يقول ابن الجوزي رحمه الله تعالى: معنى أنهم أسروا وقيدوا فلما عرفوا صحة الإسلام دخلوا طوعا فدخلوا الجنة. هذا هو المقصود بالحديث. وما المقصود بالحديث الذي معنا الآن؟ يعجب ربك من الشاب ليست له صبوة. الصبي الصغير غافل عن الانحراف أو ما أشبه ذلك، والكبير في السن أيضا غافل عن هذه الأمور. لكن الشاب في فورة شبابه في الغالب أنه يجتذبه الهوى ويميل إلى الهوى، فلما يوجد شاب ليست له صبوة، ومعنى ليست له صبوة كما قال العلماء، كما قال المناوي رحمه الله تعالى: ليست له صبوة أي ميل إلى الهوى لحسن اعتياده على الخير وقوة عزيمته في البعد عن الشر. وهذا كما يقول العلماء عزيز نادر، يعني قليل في الشباب أن يكون مائل إلى الخير دائما ومعتاد على الخير وترك الهوى والانحراف والشهوات وما أشبه ذلك. فهذا يعجب الله سبحانه وتعالى منه إذا كان في ضيعان الشباب، لأن المعتاد أن الشاب يميل إلى هواه، إلى الدعاء، إلى الانحراف أحيانا، إلى الشهوات أحيانا. لكن أن يعتاد على الخير من صغره إلى أن يكون شابا، ومن شبابه إلى أن يكون كبيرا في السن، فهذا من الأشياء النادرة. وهذا مثله حديث أو يؤيده حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه البخاري في الصحيح، الذي رواه أبو هريرة رضي الله عنه في الصحيح. إذا قيل في الصحيح يعني في الغالب أنه رواه البخاري، إذا قيل في الصحيح. حديث 7 الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وذكر منهم من؟ ذكر منهم وشاب نشأ في عبادة الله. لماذا أكرم بهذا الإكرام وهذا الفضل؟ لأنه كما قلنا من النادر ومن القليل أن ينشأ الشخص في مثل هذه الحالة من الاعتياد على الخير. هنا مسألة لكن لن أجيب عليها لأن العلماء يعني لهم اجتهادات فيها. هل الأفضل شاب نشأ في الطاعة ولم يعتد على فعل المعصية، أو شاب
سبقت له معاصي وإسراف على النفس من المعصية، ثم بعد ذلك تاب إلى الله سبحانه وتعالى وأناب وجاهد نفسه في ترك هذه المعاصي. هنا من قال من العلماء بأن الشاب الذي نشأ في طاعة الله أفضل لأنه لم يقترف المعاصي، وبعض العلماء يقول إن الشاب الذي اقترف المعاصي ثم جاهد نفسه بالبعد عنها وصبر عنها مع علمه بلذتها أنه وتاب إلى الله سبحانه وتعالى قال أنه أفضل من الشاب الذي نشأ في طاعة الله. لماذا؟ لأن هذا الثاني جاهد نفسه وصبر نفسه، فهذا له دليل وهذا له دليل، ولكل قول وجهة قوية في الحقيقة، لكن كل على خير. من هؤلاء الشباب الذين عاشوا واعتادوا على الخير الإمام النووي رحمه الله تعالى. الإمام النووي رحمه الله تعالى كان في صباه يمر على الصبيان وهم يلعبون، وكان في طريقه رحمه الله تعالى إلى الدرس، بل كان حريصا على أن يكون الأسبق إلى حضور الدرس، وكان في ريعان الشباب ويمر على الشباب ويمر على الصبيان وهم يلعبون، ومع ذلك يحرص على أن يكون في الصف الأسبق عند شيخه حتى يتعلم منه العلم والأدب كذلك. طيب، وقوله صلى الله عليه وسلم يضحك الله إلى رجلين قتل أحدهما الآخر ثم يدخلان الجنة. هذا الحديث رواه البخاري ومسلم، إذن هو حديث صحيح بلا إشكال. يقول شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: وكذلك أحاديث الضحك، يعني إثبات الضحك لله سبحانه وتعالى وهو من الصفات الفعلية، متواترة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وقد رواها الأئمة. السلف رحمه الله تعالى يحدثون بهذه الأحاديث وليس عندهم تردد ولا إشكال. لماذا؟ ليس عندهم تردد أن يحدث الناس بأحاديث أن الله سبحانه وتعالى يضحك، لأنهم تركوا الناس على فطرتهم. فطرة الناس في الأصل أنهم يحملون مثل هذه الصفات على اللائق بالله سبحانه وتعالى، ولا يدخلون في تأويلات وشكوك أو ما أشبه ذلك أو رد. فهم تركوا هؤلاء إلى فطرتهم، فهم يعرفون أنهم لم يثيروا أمر التشبيه عندهم أو التأويل أو شيء من ما حدث لأهل البدع. طبعا كيف يضحك الله إلى رجلين قتل أحدهما الآخر ثم يدخلان الجنة؟ كيف يقتل أحدهما الآخر ثم يدخلان الجنة، القاتل والمقتول؟ جاء تفسير هذا في بعض الروايات، وكذلك بعض العلماء ذكروا تفسيرا لهذا، قالوا إن القاتل الأول يكون كافر، أو قال بعضهم حتى مسلم عاصي لكنه قتل، فيقتل القتيل الأول. القتيل الأول الآن شهيد لأن الكافر قتله فيدخل الجنة الأول. أما القاتل قالوا يسلم ثم يغزو مع المسلمين الكفار فيستشهد فيدخل الجنة، فأصبح المقتول الأول استشهد والقاتل أسلم ثم استشهد، فكانوا جميعا في الجنة. هذا جاء في بعض الروايات، وهو قول بعض أهل العلم في تفسير هذا الحديث. طبعا هذا الحديث يقابل حديث إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. الآن في هذا الحديث حديث الباب القاتل والمقتول في الجنة. الحديث هذا إذا التقى المسلمان بسيفيهما القاتل والمقتول في النار. وتعرفون السبب. لماذا القاتل؟ القاتل واضح دخل النار لأنه اقترف جريمة القتل. أما المقتول فكان حريصا على قتل صاحبه، وهذا ما أدري مر معنا أو سوف يمر معنا، ما أدري ذكرته أو لا. نعم، أنه أراد فعل المعصية لكنه عجز عنها، هذا هو المقتول. لماذا قتل ومع ذلك دخل النار؟ لأنه كان عاجزا عن فعل المحرم، بذل أسبابه لكنه حيل بينه وبين فعل هذا المحرم.
ولذلك قسم العلماء، وهذا يذكره شيخنا العثيمين كثيرا، الذي يترك المحرم إما أن يتركه غافلا عنه، لم يطرأ على باله أن يفعل هذه المعصية، غافل عنها في حياته، فهذا لا يؤجر ولا يؤزر، لا يؤجر ولا يؤزر. الثاني هذا رجل ترك المحرم امتثالا لأمر الله، فهذا يؤجر وعليه أدلة. لا أدري، أنا ودي أن أستفيض في المسألة لكن أخشى أن يطول بنا الوقت. هذا الثاني. الثالث ترك المحرم عاجزا عنه، بذل أسبابه لكنه عاجز عنه. ليس المقصود هنا الهم، من هم بسيئة فلم يعملها لا تكتب له عليه سيئة، لكن هنا في هذا الحديث يعني أو في هذا القسم بذل أسباب المحرم وعزم على فعله لكنه عجز عن فعله لأسباب، فهنا يأثم ويؤزر. والدليل على هذا والمقتول في النار هنا في هذا الحديث. قيل هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال كان حريصا على قتل صاحبه أو أحرص على قتل صاحبه، أراد أن يفعل المحرم فعجز عنه. المهم أن هذا كما يقول المؤلف، يقول فهذا وما أشباهه يعني مما سبق من الأدلة في إثبات بعض الصفات مما صح سنده وعدلت رواته، والراوي العدل يعني غير الفاسق. الآن الحديث الصحيح ما معناه؟ معناه ما رواه عدل تام الضبط بسند متصل من غير شذوذ ولا علة. ويقول في البيقونية وذي من أقسم الحديث عدة وكل واحد أتى وحده أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت. إذن الحديث الصحيح لابد أن يكون الرواة فيه عدول غير فاسقين وإلى غير ذلك من شروط الحديث الصحيح. قال نؤمن به ولا نرده ولا نجحده، لأنه إذا ردت مثل هذه الأحاديث أو هذه الآيات كان ذلك من الإلحاد فيها، يسمى إلحاد، لأن الإلحاد في أسماء الله وصفاته إنكارها أو إنكار بعضها. والله سبحانه وتعالى ماذا يقول؟ ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه، بعضهم ينكر جميع الأسماء وبعضهم ينكر بعضها، وهذا يعتبر من الإلحاد. قال ولا نتأوله بتأويل يخالف ظاهره ولا نشبهه بصفات المخلوقين، هذا هو مذهب أهل السنة والجماعة، فلا تأويل ولا تشبيه. قال ولا بسمات المحدثين. إيش المحدثين هذه؟ إيش المحدثين؟ كل ما سوى الله فهو محدث، كل ما سوى الله فهو محدث. الله سبحانه وتعالى وحده هو الذي خلق وغيره حادث مخلوق، فلا نشبه صفات الله سبحانه وتعالى بصفات أي شيء محدث، بل هو سبحانه وتعالى لا سمي له ولا شبيه له ولا مثيل له سبحانه وتعالى. استكملنا نصف ساعة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بما قلنا، وموعدنا بإذن الله سبحانه وتعالى الأسبوع القادم في مثل هذا الوقت، وموعدنا مع الأسئلة غدا بإذن الله سبحانه وتعالى عصرا أو مغربا أو عشاء، المهم أنها ستأتيكم في شكل صورة أو في رابط أو ما أشبه ذلك. أنا سوف أجمع الأسئلة على درسنا لهذه الليلة وسوف أطرحها بإذن الله غدا. في النهاية نجمعها جميعا أو بعد ما نمضي يعني عدة دروس نجمعها جميعا ثم نجري عليها اختبار عبر رابط أيضا لمن أراد. الاختبار يعني اختياري لمن أراد، وهذا يعين على المراجعة في الحقيقة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعني وإياكم بما قلنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.